السلام عليكم. في هذا ليكزارسيس غنحاولوا نتعرفوا كيفاش نخدموا لا بوكل، كيفاش نخدموا لا بوكل وايل. يعني نركزوا على لا بوكل وايل. نديروا كلاس واحد اخر سميوها اكزو بيت مين فينيش. اول حاجه يعني الهدف من لي بوكل هو شي انستركسيون. الا بغيت شي انستركسيون باغ اكزومبل نعاودها واحد العدد د المرات بريديفيني. باغ اكزومبل انا هاد الانستركسيون بغيت نعاودها باغ اكزومبل 100 مرة. شحال يعني باش نكتبها 100 مرة؟ يعني صعيبة. دونك هنا خصني نقلب على شي، خصني نخدم لي بوكل، لأن لي بوكل كيمكنوني أنني نعاود واحد لانستركسيون ولا واحد لونسومبل لانستركسيون واحد العدد ديال المرات شحال ما بغيت نعاودها. دونك هنا لا بوكل وايل كيفاش كتخدم؟ لا ستركتور ديال لا بوكل وايل هي هادي. هنا وايل هكا. دابا حتى هي اي حاجه كتكون هذيك ما بين هاد لاكولاد هادي وهاد لاكولاد هادي هي اللي كتكون داخله فين في لا ريبيتيسيون، هي اللي تبقى تعاود. دونك باش نعاود شي حاجه كيما بحال لا بوكل فور، يعني خصني نحدد شكون هو فوقاش نحبس، ونحدد شكون هو الكونتور ديالي. غنمشي ندير كونتور هنا، نقول له انت الكونتور. لينيسياليزاسيون ديال الكونتور في لا بوكل وايل كيكون قبل من وايل، يعني قبل ما ندير وايل خصني ندير لينيسياليزاسيون ديال الكونتور. نقول له انت اي ايكال 0. دونك حنا درنا انت اي ايكال 0 وايل كوا. دونك دابا اي كتساوي 0، وهنا في الوايل جوست كندير غير تيست داغي، يعني طونك اي حد لا كونديسيون كتحقق. شنو غيدير؟ يدخل لهاد ليتيراسيون. شنو هي لا كونديسيون؟ باغ اكزومبل انا باغي نافيشي ايطوال 10 فوا، غنقول له اي انفيريور ا 10. يعني او ديبار غتكون اي كتساوي 0. كيف غيدخل البوكل غيتيستي واش اي انفيريور ا 10. دونك غيمشي افيشي ايطوال. الا خليتها هكا شنو غيوقع؟ المره الجايه غتبقى اي 0 واش 0 انفيريور ا 10. دونك هادي غتعطيني بوكل انفيني، يعني ما عمرها يحبس. دونك هنا ديما لانكريمونطاسيون ديال الكونتور في لا بوكل وايل كتكون قبل من لا كولاد فيرميتور. يعني هنا اي بلس بلس بمعنى اي كتساوي اي زائد واحد. دونك دابا اي في الاول كيدير لينيسياليزاسيون قبل ما كيدخل لا بوكل وايل، وكيدير لانكريمونطاسيون قبل من لا كولاد فيرميتور ديال لا بوكل وايل. وهكا اي في الاولى تكون كتساوي 0، والزيرو انفيريور ا 10 هي شنو غيافيشي ايطوال. موراها غتولي اي واحد. واش واحد انفيريور ا 10 هي غيافيشي ايطوال. غتولي اي جوج. واش جوج انفيريور ا 10 يعني حتى تتحقق هاد لا كونديسيون عاد يدور جوج انفيريور ا 10 هي افيشي ايطوال. حنا ماشي. دونك هكا لا بوكل وايل هادي لا ستركتور ديالها ديما لينيسياليزاسيون افون البوكل. في التيست كدير تيست داغي à l'intérieur ديال البلوك وايل، كدير تيست داغي اي ابري كدير كدير تريتمون ديالك اللي عاد تعاود. موراها كدير لانكريمونطاسيون ديال الكونتور قبل من لا كولاد فيرميتور. بغيت بروغرام ما يافيشيليش لي زيتوال، يافيشي لي 0 1 2 جوسكا 10. دونك هنا شنو غنقول له اي كتساوي 0 وايل. عندي هنايا شي سيسو باش ندير سورت دو سيباراسيون ما بيناتهم. ندير هكا لي زيتوال اي كتساوي 0، غنقول له وايل طونك اي انفيريور او ايكال. علاش؟ لان قلت له من 0 جوسكا 10، يعني حتى 10 تكون داخله هكا. دونك اي انفيريور ايكال 10 غنقول له سيسو افيشي اي هكا. يعني اي في الاولى تكون 0، شنو غيبان لي في لافيشاج؟ تبان لي 0. موراها اي شنو غيوقع لها؟ تانكريمونطا غتولي واحد. واش واحد انفيريور ا 10 هي غيمشي سيسو سيستم بوان اوت بوان بوينت اي غيافيشي واحد. عاوتاني اي غتولي جوج. واش جوج انفيريور ا 10 هي غيمشي افيشي جوج. وحنا ماشي. دوك هنا غنمشي نديرو اكزومبل واحد اخر سيستم بوان اوت بوان برينت. ندير لي زيتوال باش نسيباري اكزيكوتيو بعدا ديك البروغرام القديم. اوكي. دونك ها هو عطانا لي فالور 0 1 2 جوسكا 10. دونك هنا في هاد البلاصه هادي غنديرلو اي
غنديرو هنا اي كتساوي الهدف بعدا من هاد ليكزارسيس هو نافيشي لي نومبر بير لي انفيريور او ايغال ا 10 لي نومبر بير لي انفيريور ايغال ا 10 غنديرو هكا وايل i inférieur ou égal à 10 et عنديرو if حتى لا كانت ديك i باش نعرفو النومبر بير هو ديك الباقي تقسمه if i modulo 10 égal modulo 2 لان باقي القسم على جوج modulo 2 égal à 0 الا كانت i modulo 2 égal à 0 شنو غنديرو 6 i الا كان الباقي القسمه ديال اي على جوج كيساوي 0 غنافيشيه يعني شكون هما اللي غيكون الباقي القسمه ديالو على جوج كيساوي 0 هي 0 جوج و4 et après خصني ندير l'incrémentation ديال الكونتور غنديرو هنا اي بلس بلس نديرو شي تيست نديرو اكزامبل واحد اخر دونك ها هو عطاني هنايا ارقام ما بين 0 حتى ل 10 اللي هما زوجيه غندير سيسو هكا ندير هنا لي زيطوال غنديرلو اي كتساوي 0 غنقولو واي هكا اي انفيريور بغينا نخدمو نفس السؤال مي بطريقه واحده اخرى دونك هنا يعني ممكن نافيشي مباشره 0 في